5 لعيبة من نجوم النادي الأهلي طلبوا الرحيل عن النادي الأهلي في آخر الموسم، والأخير بالنسبة لي كان مفاجأة. أول واحد أشرف بن شرقي، مش بس طلب الرحيل عن النادي الأهلي، ده كمان شال إنه لاعب في النادي الأهلي من على الانستجرام. تاني لاعب اللي بنسبة 90% هيمشي من النادي الأهلي آخر الموسم هو أليو ديانج. كلام إنه وقع لنادي فالنسيا، مع ان انا مش مصدق الكلام ده، ان لاعب بالمستوى ده وقع في نادي كبير زي نادي فالنسيا. تالت لاعب هو بن رمضان اللي مش متأقلم في العيشة في مصر، من الاخر عايز يمشي في اخر الموسم. رابع لاعب وهو امام عاشور، اللي النادي الاهلي فتح باب التفاوض مع اي نادي عشان يبيعه باعلى سعر ويحاول يكسب فيه اعلى سعر. اما اللاعب الخامس اللي صدمني وفعلا عايز يمشي، احمد السيد زيزو، وكيل أعمال أحمد سيد زيزو قدم لإدارة النادي الأهلي طلب بالإعارة لمدة موسم أو للبيع النهائي عشان يروح تجربة في الخليج. طبعا احنا محناش عارفين السبب، بس ممكن يكون السبب عشان اللعيبة بدأ يتخصم منها خصومات كبيرة بسبب النتائج الأخيرة وبسبب الخروج من كل البطولات. اكتب لي رأيك في التعليقات، مين فيهم يمشي ومين فيهم ما يمشيش من النادي، وياريت في نهاية الفيديو تدعمنا بلايك واشتراك.